فين غترجعها ليا؟ في لبنان ولا في فرنسا ولا فين غترجعها؟ نرجع هي جات. بدينا فلوق مرون مخربق، ولكن المهم عاودي ليهم شنو طاح. دابا شوفوا كل عام لا ميم شوز. لا ماشي كل عام، هاد المره جات في شكل والفا كتلقيني في الدار. ولكن لا بلاتي ديك النوبه درتي لي نفس البلان. فين هادوما؟ قلتي لي اسي اجي على اساس غادي نخرجوا نقص ولا غدا. اييه ودابا لا ميم شوز. مشكل علاش غنقول لك راني عارضه عليك جايه ولا جايه؟ اش ما ناكلش. درت لك ماساج. قلتي لي ماساج. ايوا ماساج فين غندير لك في الزرقاء؟ كولي وعاودي ديري الدوزيام نيطه ولا هادشي حاجه هادشي دير معاك. قالت لك ريحتها واعره، ريحتها كتنشنش. والله وغادي نزيد والله. بان لي انا ديك المره زاديتي مزيان. مزيان المهم باغا جا معاك الغلط. كو شادين فيا ياك ياك كتشكلها مني. صاحبتي زينيه. ياك انا عندي الصبر وعندي داكشي كامل. كنتي اللي قلتي على دارنيير فوا في الفلوق، قلتي عندي الصبر. نسيت. دابا انت بغيتي تحامي، بغيتي تحرشي عليا، بغيتي دغيا تحرشي عليا. علاش ما عيطتيش ليا انت؟ علاش ما عيطتيش ليا انت؟ هو اللي كيسحب راني قايله لك. ديكو هاد النمره ديالك ما بغاش قلت لها غادي تجي اليوم راح نزفر النهار وغتبارك ليله وغادي تجي لعندنا وهي قلت لها نهار السبت، قالت لي نهار السبت. يا قلبي شحال كيضرب بالاستخفاق. يلا ناكلوا. لا هي وصافي. على اساس غادي نخرجوا. لا ما قلتلكش غنخرجوا. والله ما قلت لك غتجي عندي. قلت لك غتجي عندي انت ما تعرفاش عرفتي شنو واكله. غتجي عندي غنخرج. بسم الله غادي تبدا. يلا تصوري دابا هو ما كيبغيش يخرج لحد نخرج. مرحبا بسيسي، شوفي فيهم. وعندي انت في حته ولها خبي تعالي بصي شدات الكاميرا. سير يلا. هلو يلا دخلنا. واش غنقول لكم اليوم دوزنا واحد النهار انا كنطيح ليا لو مورال مي سيسي طلعت مازال هابط. مازال ما كنتش اصلا نصور هاد لا فيديو، ما كنتش بغيت لا نفيلمي لا نبارطاجي معكم حتى حاجه، مي الا انسيستي بور زي كاميرا. C'est la première soirée pyjama avec cette boutique à oublier soirée pyjama. C'est la première soirée Gondora. Soirée Gondora. Soirée Gondora ensemble. Donc il faut que je mobilise ça. Exactement. Chine déjà. تشينا ما انا ما كنتش غنصور دو باز، دونك علاش ما صورناش كلشي. مي بون حنا عتقنا شي حاجه و اون فا فيلمي ماتنا. صافي. Donc on compte faire la routine du soir. Donc غادي نعطيها هي التكليف. بلي برودوي توري يلا نوريكم لي برودوي اللي كنستعمل الله يخليكم منهم دوك لي برودوي حيتاش انا ما جبتش معايا حوايجي، ما جبت معايا حتى شي حاجه، دونك دوك نفتح وجهي تلفني الامور. هي القراصه ديالك ان فيت قرصي شعرك. Tu veux t'occuper de moi ou la يا صراحه سي toi qui vas s'occuper de moi ce soir. انا اللي معروعه، انت اللي عارضه هي صوتي. ديري على ضرب الدباع. يلا اختي راني مسالي عندها الخدمه غدا. شتي حاجتي كيفاش كانت قبيله. وعاد دومان جو ترافاي حنا مابقاش بيناتنا داكشي البروتوكول راه حنا صافي نورنا كاع ماشي شباب كاع سيرتو هاد لي فاكونس هنا بدي صوتي مش هاد المجيدات درنا فيها شي حوايج ما تخيلوش شنو دوزنا اونصون. بلا شي حوايج ديال التسطيب ما توقعوهاش اصلا نتوما علاش مي داكشي كيبقى بيناتنا ياك اختي، داكشي اسرار جميله. نقولوا عاودي نقولوا
ان فيت انا كندير هذا لوسيون ديالي تونيك بات لك شي حاجه قلت لها ما نغنوش في الطواليت قالت لي مازي انا هي ناري بسم الله علي مازي طاقي الموسيقى وليت نضحك ونكركرو ودابا راه 11 الليل ياك. المهم لوسيون غنمسحو بها وجهنا هي الاولى عاد باش نديماكيو عاد باش نغسلو وجهنا. شوف انا نمسح الراس غير juste c'est une lotion démaquillante. Tiens si tu as besoin de moi je te donne. دخلت في الحيط دخلت في اللافابو انا وقعت لي tout à l'heure je me suis fait mal très mal مع ظهري نضرب بجوج نفس البلاصه ضربنا بها نزدوهم على بعض باش تعرفوا الصحبه كي دايره كنبارطاجيو كلشي بجوج. انا نشوف غير انا ما فيهاش نشوف المرايه كيبان لي كلشي غنبدا بعينيا وانت كدير بعينيا ولا بالوجه. انا خربقت كلشي عرفتي دزت كلشي فوق قصت الوجه شو كيحمرني تبان اختي لا تتسربي في هاد لي زيتاب سمحي لي ديماكياج خصك ديري داكشي بشويه بشويه وحقو طريقو. انا جي دي زونفون ياك تقولي تفير دو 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 باسكو ما يمكنش سينو ما يمكنش ياك انا ما يمكنش تبقى لي طون دو فير تو سا جاب لا بعدا ملي كنديماكي يقول لي الحمد لله الله يلا ما كنعش بيه. هذه عجبتني من النوع كتعرفيها انا عجبتني كنقل خليتيني سافا دابا تحمقني انا هادي انا هادي حتى انا جلاده كنصنت لها بزاف هادي بوز كنتي تقولي حبيبي تاكدوا خربست كلشي المهم سمحوا لي المناظر الخلابه خليناكم ماشي واش انا بعدا ما شوفوا راه كاينين دي ديفو بزاف اي ديفوات بزاف لا صغاركمش الكاميرا الضوء لا سي با سا الضوء كيعكس الصوره غلط على داكشي اللي كاين بصح هاد الضوء يمكن الحبه هي هذا احسن في لاصال دو ياك شويه ما عرفتش واش الضوء واش نخلعوكمش المشكل بالضوء اللي فينا الله يعلم لو توكاس باش ما نخلعوكمش. حنا ماشي بحال هكا دايرين لا حنا احسن من هكا مسبيين ماشي بديك الدرجه وخلي لكم الكاميرا هكاك راه حتى هي ما كتكذب كذابه صراحه يا اما كتغلطك يا ما كتكبرك بحال دابا انا جي لابريسيون جي 40 شتي كلمه كبيره alors انتي فاصا فاس راكي باقا صغيره كلمه كبيره ما نساوش صافي دابا ديماكينا اون برينسيپ خصنا نغسلو اون برينسيپ غنغسلو وجهنا. انا كنغسل اكطوالمون بهذا عاد غنبدلو غناخد يا اما ديال لا روش بوزي ولا ديال قولي لي د بودي شوب ديال تي تري اويل ديال تي تري اويل وقيلا غنشري تريتمون كامل ديال تي تري اويل. كاين واحد لاكام اخرى خرجت دي سانسيف تاع هذا اللي زوين هذا سي اون كام سي اون مارك كوريان. دابا اللي زوين فيه هو هاد لابروس كتجيني براتيك كتخرجي شي موس وي مي باش ما نديرش لك انت لابروس في وجهك لا ها باسكو سا اون اوتيليزاسيون بيان سور كل واحد بوحدو نو كل واحد بوحدو جو بو با فير لا ميان لا لابروس هذا سي اون اوتيليزاسيون بيرسونيل مثلا بيرسونيل ولكن كان حلو صافي با سوفيري خرجيه انا خرجوا نقيه خلينا باسكو نخشوا علاش جيب علي باش تضحكي عليا جبان انا انا كنخاف ديك لافابو انتي باش يشوفوا شنو كاين شنو واقع صافي سوفي ما كنصدعش راسي كندير ما خط فيه لابغوس حتى كنخرج الخد في يدي هكا
je préfère باش كنفرك مزيان وجهي. Et s'il vous plaît, il faut frotter 1 minute. Au moins 1 minute. ماشي بحال غادير بحال C'est ce que je fais moi. واخا لا بروس عندي كندير عاد كندوز بلا بروس. واش زعما 1 minute باسكو سي écrit qu'il y a marqué 1 minute ولا 1 minute من ذاك راسك؟ Non, قريت عليها. بصح قريت على هادشي. انا ما Au كنسمعها. moins 1 minute. Au moins 1 minute. زعما على الأقل. أما واحد كثر تجي كتفركي. ولكن راه يطيب الوجه. Non, كطيب الوجه ما والو pour enlever toutes les impuretés que tu as. راه كله. راه ما يجيش الصبر. خصو يكون عندك الوجه. كمار. عندي كمارة. الكمارة مهمة تهلاي فيها. ça pique pas, ça m'a jamais fait. خفتو العين كون اختي انت بقيتي دخلتي حتى بعين فركتي بيه وجهك. ديري واش نتوما بحالي انا كنعجب بيان بقى لي شويه ديك الحاجه زعما راني جوج هذيك طلعت الصباح كتفيها ما كتعكس راسك. كاع حنا حتى انا فيها هاد القاعده ملي كديماكيي بزاف بحال كيبدا تباني تغسلي كاع تغسلي يدك. انا من النوع اللي ما كنقدرش نقارن حتى شي انا ما كنقدرش نمسح وجهي بالفوطه. انا في الدار كنمسحو بالكلينكس. كاين فرق شويه على شوفوا انا دابا جايه كنقر حيتاش انا ضد الكاميرا ديال التليفون ديالها وهي عاجبها تليفونها كاميرتك. نفيلمي بتليفوني بغيت نفيلمي بتليفوني تشوفي tu vas m'envoyer. tu l'envoies. non غادي يكون ناقص. ودابا حنا غنعاودو الديبا ثاني بحال حنا ديبا غادي نديرو انا وياك. صافي خلي هذا دابا انا نديرو هذا. كيعطيني طون اون لو في هو الاول صراحه جربت هذا ديال كوتيديانمون كل نهار وجربت الاخر ديال اون فوا باغ سيمين. صافي واحد ويكلي بجوج واعرين. انا جربت هذا ديت هذا هو الاول عاد درت الاخر والله حتى كيخلي لابو فريمون دوس. مي لو لوندومان باسكو تغسلي وجهك مزيان وديري ليكرون. انا ما كنخرجش كنبقى toute la journée في الخدمه مي كون جو سور جو فيل رابيدمون اولا كندير ليكرون باسكو سينو سا وي دابا هذا سي اكري كاع لي بيلينغ فيهم هاد بيلينغ مجهدين. انا صراحه صلح لي انا جربته انا وقلت لواحد صاحبتي مي كملتي تبعتيه بزاف. شحال خصنا نديرو؟ ما كنبغيش نكذب عليك. لا صافي لي واحد صاحبتي ما جاش ما وافقهاش انا وافقتني انا بو سنسيبل وانا ما هو اللي كنت تقريبا انا مش وانا ان بليس سنسيبل سنسيبل اي ميكس يعني بجوج او ميم طون ميكس او ميم طون سنسيبل. صافي راه الا كان شي حاجه غتبان عليا انا راه ديالي سنسيبل مي ما دار ليا والو. نديرو هو نورمالمون السيروم كنديرو هو سي با سيروم سي ان بيلينغ مقشر. هذا مقشر ديال كل نهار هو بيلينغ والاخر واعر صراحه. واش كيبان لكم ولا لا؟ ها هو كيبان ياك سكريني ملي بغيتو. صافي تيان هذا لي بلون. واحد جوج ثلاثة كاش مزومين عليا غير انا ديروا الوسط. سي سوفيزون هاد لا كونتيتي اللي درنا ياك. نشوف كيفاش كدهني وجهك. انا دابا وليت بروفيسيونيل في الثلج. دابا tu me donnes des conseils. Bien sûr. Montre-moi comment tu fais. Je vais arrêter. كنغير ما ينشف ليا. لا داكشي اللي كيدار. هكا نورمالمون كنديرها كنهبطو كنعرف نورمالمون خاصو يكون هكا اكزاكت وي صافي. ولكن واش عيني كونطور ديجا ما خربتيش. ما جامي البنات ديروا شي برودوي تحت عينيكم ابار لا كريم دو كونطور دي سو. عجبني حيت حسيت رطوبيه. الوغ الرطوبيه اسكو سا اجي سور لي بوتون سي سا ما كيستو سور لي بوتون اي سور tu le rinces. كومون سا جو لونس ناتمون il faut rincer هذا. وي يلا ديريه وتغسليه نعسبيه. بلاتي كاين البواطه عندي في البيت البواطه. ماما هذا tu le rinces صاحبتي قراها. Évitez tout contact avec les yeux. Rincez abondamment à l'eau. Il a dخل في عينيك
Ne pas utiliser un pot éraflé ou irrité en cas d'irritation de la main. Ça fait chouette, ça facile. Je parle de Florence. Ou ça sert à quoi si tu l'enlèves? Tu dois dormir avec les crèmes. C'est si je veux le carton. That's it. واش انا عندي منك جوج حنايا في ما نخرج الريسكي وانا وياك ننساو حال الدنيا الريسكي وانا وياك ننساو حال الدنيا وكيفاش ما نبغيك المهم تمشي لك هادي لا غنحاول غادي نغمض عيني ولي جات تجي يدي ليه غادي نديرها. انا نستافدو ماشي نلعبو بهادشي هذا. ايوا هادي ما كنديرش الصباح نديروها دونك. اجي واش نتوما كتناقروا مع صحاباتكم ولا ولادي وديرينها ولكن فاهمين هذا ولا هذا كيفاش غديري دابا خصك غادي نغمض عيني اللي جات يدي لي جو سي با سي لوكان وغنحيدو من يديك وغنختاري وحده في هذه واخا كي غادي تهزيهم دابا انا ما كنشوفش واخا بلاتي يلا انا ما كنشوفش 1 2 3 واش درتي دابا عاودي واش درتي راه ما كنشوفش 1 2 ثاني 3 ثاني حتى 1 2 3 وصافي فاش ثلاثة شرح فاتني يلا سيري عاودي 1 2 3 انا بغيتك ديري هذا جانسيست سور سا باسكو زينه فينا لا فاتيك شويه يا عينا صراحه ملي جيت للمغرب ما بقيتش ندي صافي انت فاش كندير حيت صافي كتبغي تبروفيتي من لي فاكونس تو سامبلومون انا بديت هذا سي تري كونسونطري و لي تري ديري منه حبه تحسي بيه ثقيل هذا مي يفي سون رول سي ان ماسك دو نوي اون فيت انتي فاتيك زوين انا نوري لكم كيحيد لا فاتيك انطونس كيشارجي الوجه هذا ريشارج تكون باتري فيبل فرانشمون ملي كيكون باتري فيبل انا وجهي حالته بالتيرم ما فيه ما يتشاف نسكر حيت كنديرو كيعطي واحد ليفي زوين. Regardez moi comment je le fais comme ça وكنديرها ديما هذه لا تكنيك اللي وليت كندير كم يدك كتجر ويدك كتجبد حيت انت واخا كديريها راه كتهزي وكتجري معاك وكتولي عندك لي غريمات باغ كونطخ كون تو تير اي تو في كوم سا هي ديما كتورينا ديك لا بروف تو تير عاد تجي دير الماساج ولا لا ما عرفتش ايد ورا ايد ها هكا ايد ورا ايد sinon tire et tu fais rentrer. Je n'instante. تمشي ديالنا كيف كتحسي بهذا الماسك؟ Ça pique. Oui. Ah oui, ça pique. Ça pique la bouche. Ça pique, ouais. هنا يدير لنا بقى كم ça ne pique pas. كتحسي بيه شويه مزيان صعيب je sais pas يمكن غير لا بروميير رياكسيون c'est pas méchant mais c'est la première حيت سي با البيلينغ ولا هذا سي جوست ان ماسك بيلينغ صافي سالينا لا باقي هذا نوفاج كيبان لك نوفاج سكين انتونس سكين ريشارج زوين ايلي بيان دابا غنديرو هذا ديالي انا ندور شفتو هذا كونتور دي زيو هذا سوان كونتور دي زيو ايلي بيان هذا انتي اج اي هيدراتاسيون صافي doucement. Et là, tu vois, c'est qui est stressé, c'est qui est pas stressé. Tu vois, c'est qui. Je fais très doucement pour moi. Très vertical. La limite. Hein? Surtout les yeux. Quand vous avez les yeux, عرفتي لي جي راه صافي ترافاي كان ايد مسرحه وايد جنب بركه عليك بدنا كنايا صافي هذا هو الروتين ديالنا بقالنا سنينات كنحطوهم نمشيو للناس جو فولي لا غادي ناكلو الزريعه ناكلو الزريعه شويه نجمعو
دابا غادي نصبح نمشي نخدم زوينين كنت عارفه ديك الزريعه في سبابها شنو طرا من بعد ما مسامحاش فيها والله ما مسامحاش فيها انا كنت الزريعه حتى ودرنا الطوموبيله بعض وقفات. الوغ ماشي مشكل، هذا قصه اخرى وقعت ولكن ضحكنا كوميم. هاد لا كريم اون فيت جو فولي فوز اون بارلي، هذه ديال كوديكسيال عندكم تماك جو بونس راه تكون عندكم سيغمون ديال لا مارك كوديكسيال زوينه. لقيتها عندها ديك النوال، عرفتي النوال اللي فرنسا ساكنه. عرفتي ديك الكونسي دي تري بون تروك جادور شاك فوا كو اي دي برودوي وياك كيعجبوني لا ناتوريل ولا هادشي ديال لا بارافارماسي. دابا الوغ انايا جو سي با سي فو لا كونيسي لا كريم، انا كنت كندير ديك لي زيكرون سولير، كنت كندير ديك لي تانتي حتى فاش ما كيكونوش تانتي حتى فاش ما كيكونوش تانتي كيكونوا ثقال على الوجه، كتخلي لي باش انا كونسي واحد عرفتي واش باش تكون اس في ار لا تيكستور خفيفه، عرفتي انت كتحسي بها ما دايره والو هي ما دايره والو دغيا كتشرب الوجه بزاف قالوا لي elle est très lisse واه elle est très bien pour la peau. alors هادي كنديرها بيلينغ جو لو في دابا مع دابا مشى بحال الصوني طول البحر جو في فير بور مي بيلينغ بور يديا تقشير باش كاع انا عندي واحد المشكل في يدي ابخي لا سير كيبقاو دوك عرفتي لي بوازان كامل جو عاني من لي بوازان كامل شويه صافي كندهن بها هكا مزيان. ودابا ها كديريها طابونفي حتى هي ما خصهاش لو سولي ما تزعليش دابا عندك الشمس. ايوا صافي هادشي اللي كاين، هذه هي لا روتين. شنو نديرو من بعد؟ نقول لهم بسلامه ولا نمشيو حتى المهم نقول لكم بسلامات مؤقتا رجعنا هو هذاك ما رجعناش شنو غادي تكون اون اوتر فيديو باي باي. ما يمكنش ما نصوروش لكم هاد اللقطه التاريخيه. انا كنتسنى هاد اللقطه شحال هي كتسنى هاد اللقطه. بلاتي بروميير امبرسيون وي تو نو دي كومون يلي راه حنا دارنا. بسم الله جا مزيان il est bien il est bon. خاصو شويه الحار ها خاصو شويه الحار ميمكنش ما ناكلش بوكاطو فاش كنبغي نقولها وانا كنت مفكراها اصلا كنت راه غادي نبغي نمشي ناكل حتى في الجنة كيفاش كنت باغا تبدا زوين باغا دابا في ميتان هذا العيب هي فاتيكه. C'est bon, bye bye.